يعطيهم العافية. أقول سلام تسليم الوفا يا أهل الشام، تسليم وافي والرجال احضروا به. سلام نحلة من دعادي على مزان، اليسار من غربي تسوقه هبوبه. يا أهل المكارم من قديمات الأزمان، غيث على الله في تركز نصوبه. شمر هالأبطال طويلين الأيمان، مجد موثق والكرام اشهدوا به. جينا لكم جية محبين وإخوان، من شانكم يمسن دين النجوبة. أنتم هالوقفات في كل ما بان، فيكم مواريث الرجولة جلوبة. يطيبكم في كل قالة وميدان، شيء عليه ثبوت للي حكوا به. واليوم عند مطوعة كل ديقان، الأطوال حافظين العروبة. سموا عيادة طيب الذكر لها، واخوانها اللي كل مجد سعوا به. واهل الحيسة والدلائل البرهان، مجد على صدر الزمان اكتبوا به. يوم القبائل جوك والطيب عنوان، قبائل الأمجاد للي دروا به. أنا وأبو محمد مع الشيخ قعدان، شيخ من الروقة ونار الشبوبة. هداه أبو شباب يسلم بليهان، غيث من القبلة غزير النصوبة. دول العتيبي يوم غنى بقيفان، نفسي بدع القاف دايم طروبة. صلاة ربي عد ما كاين كان، عد الخيال اللي تسوقه.